برك واحد الكلمة على بن غبريط اللي راهي تمنع في الصلاة للناس، هذيك الصهيونية، هذيك عميله اسرائيل، واللي قالت لهم فرشوا ورقدوا. الوزير تاع الشؤون الدينية واش قال لك؟ قال لك ليس من صلاحياتي ان اتكلم على هذا الموضوع. وقيل انت الصلاحية تاعك على بالك شنو يا وزير الشؤون الدينية؟ صلاحية تاعك الملاهي ولا والعين ولا باش نقول لك حاجة واحدة اخرى. يا الديوث، يا المنافق، يا حكومة ميكي، انتم تحاربوا ثاني ركن في الاسلام. طلعوا عندنا ميل، نديروا تحية العالم ونهضروا على موضوع يهمنا. هذيك هي parce que واش شفنا اليوم في قاع البيضاوية، شفنا حاشاكم الحمير والحمير خير منهم اعزكم الله، تبهديل اللي داروه في la coupole. هذاك معاذ بوشارب اللي يقول لك نعلن رسميا ترشح رئيس الجمهورية عبد العزيز بوتفليقه ونعلن على انطلاق الحملة. وراك انت مدير تاع الحملة هذاك بودرباله، هذاك مدير plutôt تاع اللجنة الانتخابات. ما عندكم حتى droit، ما عندكم حتى droit تعلنون la campagne électorale alors que راكم، بصح قولي لي عفستوا على الشعب الدستور، نتوما تمسحوا به تروحوا به les toilettes، حاشا الناس تسمع. يا كلاب، كلاب خير منكم، وجوه الشر، معقال تاع سلال، لا حول ولا قوة الا بالله. درتو تبهديل، جابوهم بساندويتش تاع كاشير واومليت. ما تخموش والله العظيم، انا والله ما يهموني، والله ما يهموني قد ما شحال جاو 40 mille، انا نقول جاو 100 mille. بقات هذيك 39 millions Algériens، 39 millions 990 Algériens لازم تخرج لا للعهده الخامسه، non au cinquième mandat. ومن بعد il faut s'exprimer aux urnes، il faut y aller الى صندوق الاقتراع. ما يخلعوكمش هذو، شنو نقول لك، هذو وجه القاف، ولاد القاف. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل.